دكتور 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 بسرعة. في نص السنسر. في نص السنسر. Let's see. بقاني. عبد الله فاول، علي فاز. ايوه روح فوق الشجره. علي عبد الله فاز. عبد الله فاز السالفه على الثالث. على الثالث قايلكم ابو احمد. ابو احمد صارق ابو عوف فاز. تنطلق على الثالث. على الثالث بيحسب لك فاول. حساب لك فاول سلطان. انا عارف قايل لك. بو ثاني طارق قوم ابو عوف بيحسب له فاول صدقني. لا اوكي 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 عبود. جمعة فاول. عبد الله فاز. ايوه بس علي الفايز ريدي. دكتور فاول وباتمان وينر. واحد انت ليت واحد على التواير. لازم ليتين تشوفهم. شوفهم الليتين على التواير كيف انطلاقه صحيحه. وعبد الله فاز وينر اون ذا ليفت سايد. بنصبح فاول. الدكتور راح. دكتور از وينينج. فاز. طار اللي طار البوستنج. لا اللي فاز مفاجأة. القومه حقته الرياض. ابو عمر رد. اوكي جدم بسرعه. جدم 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 جدم. عطني اوقف. عليت الثالث الاصفر تنطلق. روح ابو عمر وينر رايت سايد. نريد السنسر عشان ابو حمد يا اخي فاول. والله ان على الثاني دايس. الثالث دكتور صارق. دكتور صارق. لا صارق هني واضح انك صارق. دكتور صارق روح. ابو عمر. ابو عمر بس ابو عمر. بس ابو عمر. بس خلاص ابو عمر. بس وقف وقف. على الثالث اوكي. على الثالث. السيستم. ابو عمر. ابو عمر. يا سلام. الدكتور ظني. الدكتور جنة. لا يمعك يمعك. يا سلام. الدكتور ظني. التري كيف؟ ثلاث ليتات صفر مرة واحدة واخضر. ويو عبد الله. عاش على اجهزوا. alright here we go. دكتور روح. لازم يحسب يسار. شوف بن صبيح طف خطك طف خطك طف خطك بن صبيح عشان نشوف منو الفايز. ايوه ها شفته منو الفايز. ثلاثة ابو حمد. ووو والله ابو حمد قدام دام وطار موتار. ابو حمد باتمان. Let's see دكتور and باتمان. 1-7 scale no prep RC drag racing midnight. بس بس عليت الاخضر. ليت الاصفر روح.
ار ماستنج الليمت اللي تروح عوف عوف والله دوسه قويه بس اعتقد دكتور ايوه دكتور الرايت سلطان الكاش فيرسز دكتور عامر برو 3 الكاش في القمع دكتور وينينج سلطان الكاش فيرسز دكتور عامر دكتور روح دكتور عامر ريسينج with the Arlo for the first time against Arma Infraction let's see What this? And that's it for this video, guys. Hope you enjoyed it. Thanks for sharing and liking and subscribing. See you in the next one. Ciao.